الظروف تضيق الكون الفسيح في عيون اللي ما يبخل بالعطاء، والفقر ما يجعل الطيب شحيح، وانفزع ما جاك في الفزعه بطاء، والدراهم زينت وجه القبيح خلته فوق السماء عقب الوطاء، والمصالح قربت شخص نزيح ونزحت من للخطا ستر وغطاء، والمنافق عندهم هرجه صريح، والصريح يروح مرواح القطاع، كم سمعنا ما يصح الا الصحيح، وفي زمننا ما يصح الا الخطا.